هذا هو الفيديو الا بغيتي تجي لهنايا قصر البديع. السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نوريكم كيفاش توصلوا لقصر البديع. الانطلاقة من هنا من قدام الكتبيه، يمكن لكم نتوما دوزو من هنا، ولكن انا حيت عندي البيكالا غادي نمشي مع ال chantier. اللي على رجليه يمكن ليه يدوز من هنا يمشي طواله. انا غادي نمشي طواله من هنا ونعاود ندور على اليسار، نحاول نكسيري باش ما يجيش الفيديو طويل. قصر البديع على قريب نيت الباهيه، ولكن حنا ما غاديش نمشيو للباهيه حتى نصوروا لها شي فيديو اخر بوحدو. هذوك اللي قلت لهم غتمشيو على رجلكم طواله غتخرجوا من هنايا. هذا هو البرنس، حتى ولا كنتو في جامع الفنا بيجوا مع البرنس. هاد الطوالة تتسمى عرس المعاش. هاد الساحة هي اللي سميتها القزادرية. إلا مشينا من هنا غنمشيو للباهية، ولكن حتى شي مرة نديرو لها فيديو آخر. حنا غندوزو من هنا لقصر البديع، بما أن هنا interdit غندوزو حنا من هنايا. Voilà، هذا هو قصر البديع اللي قدامنا. كنت من هذيك interdit بينا نخرجو من هنا. وهذا هو قصر البديع. نهار الجمعة فابور بالنسبة للمغاربة. هذا هو الفيديو الا بغيتي تجي لهنايا قصر البديع. ومرة أخرى غادي نصور لكم قصر الباهية، درس بن يوسف، دار الباشا، والرحبة وخيرها من الماء. ديما مغرب.